عسلامة جماهير النادي الافريقي ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم عندنا برشا اخبار مهمه تخص الاحمر والابيض، ومش نحكيو على اخر تطورات صفقه حمزه بن عبده وفراس شوار، كيف نحكيو على قرعه البطوله ووضعيه اسامه بوقره واخر الاخبار المتعلقه بسيف الدين الجزيري. لكن قبل هذا تنساش تخلي سبسكرايب باش توصلك اخر الاخبار وشجعونا بلايك. بعد طلبنا احد المتابعين نجيو نحكيو على صفقه حمزه بن عبده وفراس شوار. برشا اخبار قاعده تدور على امكانيه تعاطل الصفقه هذيا، لكن حسب مصادر جريده الشروق هيئه النادي الافريقي حسمت الجدل واكدت انه صفقه حمزه بن عبده مع النادي الاتحاد الليبي مازالت متواصله وما طاحتش في الماء كيما برشا عباد تروج. المصدر زاد وضح لي كل الاجراءات القانونيه كملت والعقود الرسميه تم امضائها، واللي بقى هو فقط احترام النادي الليبي لبنود الاتفاق، خاصه تحويل قيمه الصفقه في الاجال المتفق عليها واللي تقدر ب 500 ألف دولار. وبالنسبه لفراس شوات اللاعب اللي انتقل الاهلي بنغازي الليبي، العمليه زادها كيف لحد الان زوج صفقات مازالوا قايمين وكل الاشاعات اللي قاعده تدور على سقوطهم ما فماش منها. لكن من ناحيه اخرى الجامعه التونسيه كره القدم قالت انها باش تعاود القرعه بسبب الغلطه اللي صارت، لكن يجيو نفهموا مع بعضنا كيفاش تصير القرعه بالطريقه الصحيحه. عندنا في البدايه زوز اوعيه منفصلين، الوعاء الاول باش يكون فيه الكرات نتاع الارقام كيما 1 2 3 4، والوعاء الثاني باش يكون فيه كرات مكتوب فيها اسماء الفرق كيما مثلا الافريقي الترجي الزمالك. ما نعرفش علاش حطيت الزمالك اما متعلقوش. ووقت تبدا عمليه القرعه نورمالمون يتم سحب كره من وعاء الارقام وفي نفس الوقت يتم سحب كره من وعاء اسماء الفرق. يعني مثلا في الاكزامبل نتاعنا خرجنا الكره فيها ترجي والنمرو نتاعها جاب الزهر 5 وما تسالونيش علاش، هكاك يتحصل على كل فريق على الرقم بطريقه عشوائيه. لكن اللي صار مع الجامعه صار العكس، ما انه غلطوا في الوعاء وحطوا اسم فريق مع النمرو، لكن حسن حظهم انه في التيراج ما خرجوش زوز ارقام مع بعضهم والا زوز اسماء نتاع فرق مع بعضهم. مع ذلك برشا فرق طلبت باعاده القرعه، الحقيقه هذايا من حقهم خاطر خطا كيما هذايا خطا كبير. نتعداو للاخبار الثالث، وفي الساعات الاخيره خرجت اخبار تقول انه اسامه بوقره خرج من حسابات المدرب ماهر الكنزاري، لكن المعلومه هذه ماهيش صحيحه. بوقره ما تمش استبعاده لاسباب فنيه، اللاعب تعرض لاصابه على مستوى الركبه، هذاك علاش غادر التربص قبل نهايته واخذ ترخيص من ماهر الكنزاري واداره النادي الافريقي باش يقوم بالفحوصات الطبيه اللازمه، والمنتظر يرجع يتمرن مع المجموعه ابتداء من نهار الاربعاء. كيف في خبر اخر، سيف الدين الجزيري فسخ عقده مع نادي الزمالك بالتراضي، وبعد بساعات برشا صفحات ربطت اسم النادي الافريقي بالجزيري، لكن الى حد اللحظه ما فما حتى مفاوضات رسميه بين الطرفين. لا بالعكس، فما مفاوضات متقدمه بين الجزيري واحد الانديه الخليجيه، والوجهه الاقرب باش تكون خارج البطوله التونسيه، لذلك اي حديث قاعد يدور على الانتقال للنادي الافريقي مازال مجرد اشاعه، وكان فما خبر رسمي كالعاده تلقاوها عنا نحن. هنا وصلنا لاخر الفيديو، ما تنساش تشجعنا بلايك واعمل سبسكرايب باش توصلك اخر الاخبار. السلام عليكم.